دان كوبر نجح في غضون ساعات قليلة من اختطاف طائرة على متنها 36 راكبا بالإضافة لطاقمها. حصل على فدية $200,000 و4 مظلات. قفز من الطائرة بمظلة وهرب ولم يظهر حتى يومنا هذا. أحد أكبر الألغاز التي لم يتم حلها في تاريخ الولايات المتحدة، وما زال المحققون في حيرة من أمرهم حتى هذه اللحظة. فعلى الرغم من امتلاكهم أوصافا جسدية واضحة للرجل وعينة من الحمض النووي DNA، لا تزال الكثير من الأسئلة المهمة بلا إجابات. في العام 1971 بالتحديد يوم الجمعة الموافق 24 من شهر نوفمبر، اشترى رجل يدعو نفسه دان كوبر تذكرة طيران في اتجاه واحد من مطار بورتلاند الدولي في ولاية أوريغون إلى مطار سياتل في واشنطن، وصعد على متن الرحلة رقم 305 التابعة لخطوط طيران نورث ويست أورنت. كانت الرحلة تستغرق عادة نحو 30 دقيقة، ولم يكن هناك ما يوحي بأن الرحلة لن تكون عادية. كان مظهره غير لافت، وأشار ملفه لدى مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي FBI لاحقا إلى ذلك. ذكر أبيض يبلغ طوله 185 سنتيمتر ووزنه ما بين 77 و 79 كيلوغرام، في منتصف الأربعينيات من عمره. بشرته زيتونية اللون، وعيناه بنيتان، وشعره أسود ذو قصة تقليدية. وبعد إقلاع الطائرة بدقائق قليلة، أشار كوبر إلى إحدى المضيفات وتدعى فلورينس شافنر، ومنحها قصاصة ورق. كانت شافنر معتادة على مغازلة الرجال لها، لذا افترضت أن الورقة كانت تحتوي على رقم هاتفه وحسب، فوضعتها في جيبها. لكن كوبر انحنى نحوها وقال: سيدتي، من الأفضل أن تنظري إلى الورقة، إنها قنبلة. فتحت شافنر الورقة فوجدت ملاحظة مخيفة: لدي قنبلة في حقيبتي، أريدك أن تجلسي بجواري. جلست شافنر في المقعد المجاور لكوبر وطلبت منه رؤية القنبلة، ففتح دان كوبر الحقيبة بهدوء، وكان بمقدور المضيفة أن ترى في الداخل مجموعة متشابكة من الأسلاك وبطارية وعصيا حمراء اللون تشبه الديناميت. قال كوبر بهدوء: أريد $200,000 بحلول 5 مساء، نقدا من فئة $20، وموضوعة في حقيبة ظهر، وأريد مظلتين خلفيتين ومظلتين أماميتين. وحين نهبط أريد شاحنة وقودا جاهزة للتزويد بالوقود، لا خدع، وإلا سأنجز أنا المهمة، يقصد تفجير الطائرة. ذهبت شافنر لإخبار الطيار، وفي غضون ذلك ظل الركاب الآخرون غافلين عن الخطر الذي كان يجلس في المقعد C-18. كان بيل ميتشل، وهو طالب بالسنة الثانية في جامعة أوريغون، يجلس في الجهة المقابلة لكوبر، وقال لاحقا إن الطيار أعلن شيئا بخصوص حدوث مشكلة في المحرك، وكان عليهما التحليق في دوائر قليلا للتخلص من بعض الوقود. دعا الطيار الركاب للتحرك إلى مقدمة الطائرة، لكن ميتشل بقي في مقعده غير مدرك تماما لما يجري، واعترف لاحقا بأنه في الحقيقة شعر بالغيرة من منح المضيف كوبر كل هذا الاهتمام. لكن بمجرد أن تلقى مكتب التحقيقات الفيدرالي الخبر بدأ تحقيقه. ساعد ميتشل والمضيفات في رسم صورة تقريبية للمشتبه به. فيما كانت الطائرة تحوم في الهواء لساعتين تقريبا، تدافع المسؤولون على الأرض لتلبية مطالب كوبر. هبطت الطائرة في سياتل عند الساعة 5:39 مساء، وخلال ذلك الوقت اقترب موظفو شركة الطيران من كوبر ومعهم المال والمظلات. قدمت قاعدة ماكهورد الجوية أول مظلتين، لكن بعد الحصول عليهما طلب كوبر 2 أخريين. ربما لم تكن المظلتان ستنجزان مهمته لأنهما مظلتان عسكريتان، لكن المجموعة الثانية من المظلات كانت رياضية أحضرت من حقل قفز بالمظلات قريب من المطار. في هذه المرحلة أطلق الخاطف سراح 36 راكبا، وسمح أيضا لبعض أفراد الطاقم بالرحيل، بما في ذلك فلورينس شافنر. وبعد ذلك أخبر كوبر الطيار بأنه يريد التحليق جوا إلى العاصمة المكسيكية مكسيكو سيتي، لكن مدى الطائرة لم يكن يسمح بقطع 3500 كيلومترا، وهي المسافة المطلوبة. لذا اتفق كوبر مع الطيار على التوقف للتزود بالوقود في مدينة رينو في الطريق، كما وضع مطالب محددة للرحلة قبل الإقلاع.
فلا بد أن يكون التحليق أقل من 10,000 قدم، أي ما يعادل 3048 مترا، وأن يرفرف الجناح بزاوية 15 درجة، وأن تبقى السرعة أقل من 200 عقدة. وكان من المقرر أن يظل الباب الخلفي مفتوحا. وفيما ارتفعت الطائرة في السماء عند حوالي 7:47 مساء، اتبعتها عدة طائرات تابعة لسلاح الجو على مسافة غير ظاهرة. أرسل كوبر الطاقم إلى قمرة القيادة بعدما أصبح داخل الطائرة بارداً للغاية. وفي تمام 8:00 مساء أومض ضوء تحذيري في القمرة يشير إلى أن السلم الجوي الخلفي قد تدلى. وبعد 15 دقيقة لاحظ أفراد الطاقم حركة صعودية مفاجئة من مؤخرة الطائرة، وظلوا متجمعين ومتجمدين معا لقرابة ساعتين. وعند الهبوط في مدينة رينو عند حوالي 10:15 مساء، أحيطت الطائرة على الفور بالشرطة المحلية ومكتب التحقيقات الفيدرالي. دخلوا الطائرة وفتشوها تفتيشا دقيقا، لكن لم تكن هناك أي إشارة على كوبر الذي كان قد قفز من الطائرة ومعه المال المسروق. وكان لدى السلطات قناعة بأن الخاطف لا يمكن أن يكون خرج من الطائرة على الأرض دون أن يراه أحد. ترك دان كوبر وراءه مظلتين وربطة عنقه السوداء ولغزا محيرا. ذاب كوبر في الهواء حرفيا. وكانت السلطات مذهولة، خصوصا أن أيا من الطائرات المقاتلة التي كانت تتبع طائرته لم تره يغادر الطائرة. لكن مكتب التحقيقات الفيدرالي شعر بالثقة بأن بإمكانه تتبع كوبر، ففي نهاية المطاف لديهم الاسم والأوصاف الجسدية والعديد من التفاصيل المحددة حول الرجل. لكن في الحقيقة كان لديهم معلومات أقل بكثير مما كانوا يعتقدون. وسرعان ما علموا أن دان كوبر لم يكن اسمه الحقيقي. وما زاد الارتباك هو أن وسائل الإعلام ذكرت أن اسم الخاطف هو دي بي كوبر، وظل هذا الاسم عالقا في أذهان الناس. لم يوقف ذلك مكتب التحقيقات الفيدرالي، وانكب على بحث هذا اللغز بحماسة. فسرعان ما سار التحقيق على قدم وساق، وراحت المعلومات تنهمر. يروي رالف هيملزباخ عميل مكتب التحقيقات الفيدرالي الذي قاد التحقيق في القضية إنهم حصلوا على قائمة طويلة من المشتبهين المحتملين، لكن بعد مرور 5 سنوات بدأ أن مكتب التحقيقات الفيدرالي وصل إلى طريق مسدود. وبحلول تلك المرحلة كان المكتب قد نظر في أكثر من 800 مشتبه. وبحلول عام 2011 كان ملف المكتب عن القضية يبلغ أكثر من 13 مترا طولا. وطوال هذا الوقت انتشر عمل كوبر الباهر في الثقافة الشعبية كالنار في الهشيم، فألهم عمله الأغاني والأفلام والكتب. ظهر بضع مشتبهين بارزين على مر السنوات، لكن لم توجه اتهامات لأي منهم. فبعد اختفاء كوبر ب5 أشهر قفز رجل يدعى ريتشارد ماكواي من طائرة فوق ولاية يوتاه ب500,000 فدية. ألقي القبض على ماكواي وحكم عليه بالسجن 45 عاما. وفي حين كان يعتبر في البداية أنه الخاطف كوبر، استبعد بعد ذلك لأنه لم يستوفي الأوصاف الجسدية التي قدمها الشهود. كان روبرت راكستراو مشتبها به بارز آخر، وكان راكستراو وهو جندي مظلي سابق في القوات الخاصة بالتأكيد يملك المهارة المطلوبة للنجاة من قفزة من طائرة في الظلام. برأه مكتب التحقيقات الفيدرالي في عام 1979، لكن البعض يظل متشككا في براءته حتى يومنا هذا. وفي عام 1980 اكتشف صبي يبلغ من العمر 8 سنوات في رحلة تخييم قرب بورتلاند شيئا مثيرا بجوار نهر كولومبيا، حزمة من دولارات ممزقة يبلغ إجماليها 5880 دولار، وطابقت أرقامها التسلسلية تسلسلات أموال الفدية التي منحت لكوبر قبل 9 سنوات. وحتى يومنا هذا تظل تلك هي بقايا الأدلة الوحيدة المرتبطة بالقضية خارج الطائرة ويمكن التحقق منها. وقال عميل شارك في التحقيق يدعى لاري كار لاحقا إن كوبر على الأرجح لم يكن قافز مظلات ماهر. وأضاف في عام 2007: خلصنا بعد بضع سنوات أن ذلك ببساطة غير صحيح، فما كان لأي مظلي متمرس أن يقفز في الليل الحالك تحت المطر وفي سرعة رياح تبلغ 200 ميلا في الساعة تضرب وجهه وهو يرتدي حذاء خفيفا ومعطف. بدوره أعلن مكتب التحقيقات الفيدرالي في عام 2016
أنه سيتوقف عن متابعة القضية بصورة نشطة. وقال المكتب في بيان صحفي: بعد واحد من أطول التحقيقات وأكثرها إرهاقا في تاريخنا، أعاد مكتب التحقيقات الفيدرالي في 8 يوليو 2016 توجيه الموارد المخصصة لقضية دي بي كوبر بهدف التركيز على أولويات التحقيقات الأخرى. لكن بالرغم من كون القضية لم تعد مفتوحة، يشجع المكتب أي شخص لديه أدلة مادية محددة مثل المزيد من المال أو قصاصات المظلات على التواصل مع فرعه الميداني المحلي. في غضون ذلك، لا يزال المحققون الهواة والمستقلون يتابعون القضية، ويدرس هؤلاء المعروفون باسم الكوبريون كل المعلومات التي يمكن أن تقع بين أيديهم. وبطبيعة الحال يمكن ببساطة أن يكون دان كوبر لم ينجو من قفزته وأخذ كل أسراره معه إلى قبره. هذه كانت قصة دان كوبر. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات، وهل تعتقدون أنه ما زال على قيد الحياة ويستمتع بالمال الذي سرقه؟ إذا كنت قد وصلت إلى هنا فلا تنسى أن تضغط لايك وتدعمني بمتابعة القناة للاستمرار في نشر القصص، والسلام عليكم.